براءتك مو؟ فكرة مقطع اليوم راح نلعب لعبة تشبه Squid Game، يعني تشبه Squid، تسليك، تشبه Squid Game تقريبا. okay، فمثل ما تشوفون هاي اللعبة موجودة قدامنا، عندنا مجموعة من الادوات والاسلحة اللي لازم نستخدمها ونحاول ننجو من ذول الوحوش راح يطلعون اللي هم اتباع فريدي. okay، فبسم الله الرحمن الرحيم نبدا من اول سلاح اللي هو اتوقع يعني شلون ال fire نصير، يعني هو تحرق بين هذول، فراح تغمض. okay، ما فزت بكل bro إيه؟ okay، عندنا التيسلا، او هي مو تيسلا، هي هاي التنتل. okay ما okay، تعال تعال، يلا بقى let's go. Alright bro، فزت bro. شنو هاللعبة السهله؟ انا ما توقعتها هيك اللعبة السهله. okay، عندنا ال magnum، ال gun. okay، اول واحد ليش hey bro، اي you stupid bro، يجيني حرفيا يجيني. اذا خسرت بواحد راح عايف اسكبه واروح للوالده على السريع لان مستعجل. ما ارقام خاصه. يلا انت خسرت، يلا تعال داب. ايش عندنا هنا؟ بسرعة بسرعة بسرعه، يلا على السريع bro، easy bro، that shit is easy. بعدها عندنا ال remote. remote ايش دخل؟ يعني شلون نقتلهم؟ اضربهم بالريموت؟ الحمد لله والشكر. انت تسمع هذا الصوت؟ يعني قاعد تقرا. oh shit، دامي. السلاح اللي بعده اللي عندنا اللي هو الرادار، اتوقع رادار، هو مكتوب رادار. اي، هيك نكشف الاعداء. fuck يب، تقول لي ليش صار على شغلات سخيفة bro؟ هذا شيء مو سخيف. خر يلا بس اللي بعده، يلا اللي بعده، اللي عندنا بعد الرادار اللي هو شنو؟ مصباح. safe star. وين وين وين؟ تعبك ما شفتك. تعال حبيبي، شنو هي؟ يلا راح اغمض. easy bro. اللي بعده عندنا monster box. ابلع هذا، فزت bro. what the hell؟ خليته بزجاجه، راح اسوي عليه هذا تعيين على مود اسوي بيه اختبارات بالمختبر مالتي، لان ماكو بس ستة. حبيبي والله تعال بعد احسن. هاي اصعب شيء اتوقع ال globe. ليش؟ لان ظلمه كل شيء حواليك bro. what the fuck؟ كاميرا، عندنا الكاميرا. شو الكاميرا؟ يعني شلون اقتلهم بالكاميرا؟ والله ما فهمت الفكرة هاي مال الكاميرا لان جدا غريبة. وين جاي بوجهي يقول لي حجر ارخص. يلا تقدم مع شوية، توكل على الله بس. إيه؟ bro ختمت اللعبة اتوقع صح؟ بقت لي بس مال، ما نسيت، مال magnum ما كملتها، بس لازم اكملها واطلع قبل. خلاص ختمت اللعبة، ختمت اللعبة easy bro. اول واحد. okay shit، تعال bro. حرفيا يمشي ال sensitivity والله، يعني فاكيد انا okay خلصت كل شيء اتوقع، كل شيء فزت بيه. okay بس play without item. okay راح نلعب بدون items. okay ماكو بي تي. okay ماكو bro، مو تخيل اخسر بهاي. يلا غمض وياي، يلا يلا بس. ها easy، فزت والله. لعبة رعب هاي والله، المفروض ما اسميها لعبة رعب، لعبة جهال حرفيا. مثل ما شفتوا لعبة رعب مو لعبة رعب. I don't gives a كل ما اعرفه هو الفوز لا غيره. easy والله، فزت تقريبا. والله اللعبة جدا سهلة. انتظروني بالعاب جدا اسطورية يا شباب، العاب رعب، العاب متنوعة، راح نوع هواي بالقناة، راح تنزل لكم العاب ان شاء الله جدا اسطورية بس جدا صعب. فاتمنى تحطوا like وتشتركون بالقناة، تفعلون زر التنبيه، تحطوا كل مقطع اسطورة المسطوره 7 ام، لان جدا والله صعب انا اسوي هذا الشيء، لان ابدا مو سهل انه اسوي هذا الشيء واصور لكم هواي العاب متنوعة. okay، وانا اريد اصلا ادوع من القناة على مو تقولون بس ماينكرافت، هذا نزل بس ماينكرافت. انا مو متخصص فقط بماينكرافت، انا كل العاب، انا gamer. يعني هاي القناة قناة gaming، بعض المرات انوع بها. شبيه صوت الكرسي. She on my list, she wanna take seven dick. Body to body, SMC, take a bitch, nigga. I don't want that because I got money. Damn, son, where'd you find this?